السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ واش كلشي مزيان هانيين؟ ايوا اختي اليوم جيت معكم الصابون تماره. بغيت اختي ندير واحد الماكينة ديال الصابون الدور، غادي نوريكم. ها اختي هادو غادي نخلطهم، حيت فيهم غير البيض، ما كلشي اصلا ما عنديش، عندي غير هاد الدوره هذه اللي عندي. غادي نديرو ونخلي اختي تدور، وانا ماشي اختي ديال تماره نمشي نشقى نشطب نمسح شي الغبرة ان شاء الله. اصلا بغيت نخمل البيوت، حانيت شوية حتى هذا حتى هذا الشهر هذا ان شاء الله قريب العيد عاد نخمل، بقينا في الحياة باش تبقينا عاوتاني نقيين، حيت خملتكم كلشي في العيد رمضان ان شاء الله نقيين. وبقى لي اختي غير هاد التصبينه هذه غادي نديرو. هانتوما معايا اختي، كنشكركم دائما، كنقول لكم الشكر راه قليل في الحق ديالكم. شكرا لكم على المتابعة، شكرا لكم على ال like ديالكم واخا ما كتكثروش. غادي نفكركم دابا، يلاه الفيديو اختي ديري ما تنسانيش بال like. اختي هاد الماكينة هادي راه ما حيدت الفواطير بوحدهم، ودوك التقاشر اصلا التقاشر راه ما كنخليهم انايا، غير ما عرفت هاد يومين الدري فيه سخانه وما صبنتهمش، ما كنحملهمش يتجمعوا عليا، كيحيدو كنشليهم كنشرهم. هاد اللي كنديرو ملي كانوا صغار حتى لدابا سبحان الله كنديرو، غير دابا تغلبت على حساب الدري وخليتهم، غادي نصبرهم ان شاء الله. اختي هذا الروبيني هذا الحصال درت الماكينة هذا نوريكم هنايا، ودرت فيه جوج دورات. دابا الا بغينا نصبنو غادي نحلو الماء، الا صبنا نحبس الماء، داكشي اللي كندير. وما تقبت الحيط باش ندير ال tuyau، عرفتوا الناس كاريين اللي كاري ما الله يسهل علينا حتى حنايا نتوما كاملين اللي ما عنده الدار يدير. اختي وريتكم هاد الماكينة عندها غير هاد البلاصة ديال الماء اللي كدير فيه الصابون، ما عندهاش هذيك، كنديري غير هنايا وصافي. كنصبن دابا بهاد الصابون هذا بوحدو اللي عندي، سالا لي الاخر غادي نوريكم. راه هذا حتى هو كتصبن به الطوماطيك، ماشي زعما غير العادي. علاش وريتكم الباكيه؟ المهم غادي نخليه هاد ال tuyau، نزيد ليه ديك ال tuyau واحد ال tuyau اخر باش يوصل لي الطواليت، كنروحو في الطواليت غنخلي. اختي الله الا زوينة، راه كيفاش كنخدمها انايا، خدمتها درت ليها النيشان، درت ليه الماء، درت ليه التشليل، درت ليه التصبين حتى تحبس كلشي درتو فيه، ماشي كنحبس حتى نخدم عاوتاني، لا خدمتها النيشان. اختي هاد الروينه هادي كنوريكم. صافي اختي غادي نمشي ان شاء الله، غتشوفوا نتوما معايا اللي درت، غادي تشوفوا معايا ان شاء الله. حطيت هنايا في هذاك الكرسي وجيت اختي هاد البيت راه موسخ هاد l'éponge هذا، ولكن ما غاديش ندير دابا فيه الا ان شاء الله شهر 5 اللي بقينا في الحياة. وريتكم اختي هاد مسحه الشرجم، وريتكم هاد السلك هذا الا يبان لكم راه غير ديال البونبه ولا ديال الموتور اللي كنخدم به كيطلع ليا الماء. خلاص اللي في العيون يعرفوا داكشي. تبارك الله الداخل راه عندنا الماء في الروبيني بلا الروبيني بلا سمها، الله الله كتمشي الخضرة بلا زعما الموتور بلا، فهمتوا؟ كيطلع النيشان. حنايا لا هنايا خصك دير البونبه، كيجي نهار نهارها داكشي اللي كنديرو. وريتكم البيبان حتى هما راه مسحتهم فيهم الغبرة، هادوك الطبلة حتى هي مسحتها. المهم مسحت كلشي، ولكن خاص داكشي تهز يتصبن كلشي. تعرفتوا تبارك الله الدراري هكا يوسخ، راه ما صبنتو ملي فوت رمضان وخليتو هكايا حتى ان شاء الله قريب العيد عاد نصبنهم. غادي نوريكم النهار اللي غنصبن، غادي نخمم ان شاء الله، غادي نشاركو معكم الا قديت نصور. كان كنقول لكم كتجي واحد الوقت ما غنقد نصور. اليوم اختي التلفازه درت فيها التصويره، حيت عندي الدري نعس ما درت فيها القران. اصلا كندير انا القران دائما الصباح كندير القران. وريتكم الخبز هنايا راه كان طيب، درت 5 الخبزات، ولكن هنايا طيبت 3، واحدة مازال في الفران، وحده هنايا تقدر تبان لكم. اختي سالتني النخاله قرصت غير بالدقيق صراحة راه يجي زوين. وصافي اختي ها هو الغدا ديالنا، درت وحده في الفران وهذه صافي. غادي نقلي شي السردين. صراحة بغيت نشارك معكم الغدا راه ما شاركتوش معكم، غير سمحوا لي صافي في الطبلة. المهم الا طيبت غتشوفوا درت غير السردين بحال اللي كيديروا في القهاوي داكشي، خلطو غير شوية شرملتو نيت، ماشي غير خلط، شرملتو ودورتو في الدقيق وصافي طيبتو داكشي اللي درت. راه حنايا غير انا ولادي ما كاين حد معانا، حيت الراجل اختي كندير الطاجين، غيبان لكم عاوتاني الطاجين ضروري الطاجين انايا ما كياكلش التقربيق، ما كياكلش ديك السردين مقلي. داك بعض المرات كياكل ديك ديال الكفتة مع la sauce قليل ماشي بزاف كياكل بحالنا حنايا. ايوا صافي اختي درت العدس، ما درتش غدا لا حتى حاجة، درت العدس مع هذا توحشنا اختي بغيناه شحال قيله درتو في رمضان، درتو ها هنايا شرملتو فيه نيت مع الحامض والعطريه ديالو كاملة وصافي. كندور غير في الدقيق كنقليهم. غادي نوريكم هنا الكوكوت درت فيه العدس طيبتو طفيت عليه، والطاجين ها هو كيبان لكم درتو حتى هو كيطيب ديال الراجل، درت فيه الخضرة وصافي اختي. المهم اللي درتها نتوما معايا غادي نوريكم هنايا. خرجت اختي، شفتي اختي معايا، خرجتكم معايا اليوم. قول لي مبروك عليك ملي غير كتخرجي. ايوا اختي كنتمنى تفلتي حتى لهنا، ما تنساني بال like ديالك والاشتراك ديالك. الا كنتي اول مرة كتفرجي عافاك اختي ديري ديك ال like واشتركي، ما فيها باس تفرجي. هنايا اختي درت فيها البطاطا وخيزو شوية الطرف ديال اللحم، صافي داكشي اللي درت وصافي. ها يا اختي هاني انا في طريق السماره. شتي اختي تبارك الله الجو كي داير، شتي الخروج كي داير، والله الا زوين بلا ما يخرج. ولكن انا عندي الدري ما كنخرجوش حتى ان شاء الله يخرج سنانو ويكبر شوية، واخا تبارك الله نبقى هو اللي يوقف عام عاد نبقى نخرجوا ان شاء الله. نديكم معايا باي بلاصة مشيت ليها غادي نصور لكم اللقطات. هنايا صورت صراحة، صورت لكم هاد البلاصة هادي وعاود صورت واحد البلاصة اخرى. كنتمنى اختي يعجبكم تخرجوا معايا تفوجوا. نقول لكم شكرا لكم على المتابعة ديالكم.